اهلا بيكم في ليدي مرمر. وحشتوني يا بنات جدا من الفيديو اللي فات. النهارده هيكون اول تعاون ليا ان شاء الله مع قناه انت جميله وليدي مع نوره. قناه جميله جدا. زي ما اسمها بيوضح كده، هي قناه بتهتم بالمراه وبالبنات، من ناحيه الجمال والعنايه الشخصيه. بنوتة شاطرة جدا، بتحضر ماسكات طبيعية، بتجهز زيوت طبيعية زي زيت الليمون وزيت الثوم. حضرت حاجة اسمها دبس البلح، ده كنت أول مرة أسمع عنه بصراحة. بتحضر ماسكات، طريقة عمل مثلا زي تبيضي أسنانك. عملت حاجة للمطبخ زي تقشري الثوم في أقل من دقيقة. القناة حلوة جدا، روحوا لها يا بنات وادعموها. نيجي بقى لفكرتنا النهاردة، وهي الغطيان بتاعة العلب البلاستيك. الغطيان دي ممكن تعمل دربكة كبيرة جدا في المطبخ لو ما ترصتش وتنظمتش بطريقة صح. بصوا فكرتي انا عاملاها عندي في المطبخ. بصوا الفكرة، انا جايبة علبة بلاستيك مستطيلة مش بستخدمها، ومجمعة فيها كل غطيان العلب بتاعتي. شايفين شايلة كمية قد ايه، واحجام مختلفة واشكال مختلفة، يعني مدور ومستطيل ومربع ومستطيل كبير ومستطيل صغير، مربع مدور كبير ومدور صغير. شايلة احجام مختلفة بصراحة. ده مساعدني جدا في ان الدواليب مش مدربكة، او مفيش حاجة من الغطيان دي بتضيع مني. بالعكس، كل ما بحتاج حاجة بلاقيها موجودة ومتوفرة عندي. بسحب العلبة دي من الضرفة الموجودة فيها، وبجيب الغطا، وكمان بغسلهم وبرجعهم تاني. الفكرة حلوة قوي، ساعدتني في التنظيم الحقيقة والترتيب. خاصة ان الحاجات دي صغيرة وممكن تضيع مع الوقت. تحطيها في حتة وانتي ناسية فين مكانها. يا رب تكون فكرتي النهاردة عجبتكم. ما تنسوش تروحوا القناة انتي جميلة وليدي مع نورة. هتلاقوا اللينك بتاع قناتها في الديسكريبشن بوكس. انا مستنيه